قال لك الزين والصبر، الزين والصبر والمال ما كيتلاقاوش مع الانسان. الا فيك الزين ما كاين صبر، عندك المال ما كاين زين. دروك انا عطاني الله الزين وين الصبر ما كاين. المهم زينة هي تلحنوك ما عندك البرغوث. هذاك البرغوث زين الله يعمر هذا. او تجيب الدواء من السوق وكيعطوك الجير. البرغوث غاديري ذاك الدواء يمسح عيني ويقلب عليك ثاني ما عرفت فين هكذا الحمر. الناس هنا ها وشني ولا الله يعمر هذا. انت ناس كدوز على راسك اليماها مازال العروبية عندنا هنا كتفيقوا على السوق غتعدوا الربعة. طيب نفرج فيهم دايما ما يقولوا والو. وانت ناحل ياك جايب العراضة. وهما الرعاوية لطيف الله يرحم الشيخ كان يقولوا الشيخة. الشيخة علاش سموها شيخة وسموهم الكماجة شيخة؟ علاش؟ كانوا بكري كيمشوا للشيخ عند كيتفرجوا عند الناس ديال المخزن وكانوا يسموهم شيخ. كانت الشيخة بكري الا شي واحد قال لك مع الشيخة ما دير الماء بحال غادي مع عريم او هز البيل تا هو خارج درموك النظام ما دري الشيخة ما دير الماء. والاخر يحك كتشوف فيا شتيها وانا شافتك دابة. كنوضو كنجيبو الدواء بايكو، كنجيبو بيكو، كنجيبو بيكو كنقولو قتل هذا راه سراق الزيت، سراق الزيت. واش سراق الزيت؟ عمرك لقيت الشيخ راه هربان بها ديال الزيت تاهمينو سراق الزيت هذا ضرب. وشوف شكون اللي دا الميزانية، سراق الصندوق. هذاك الخوف سراق الزيت هذا اشتي هذا احنا ديال جدة تجدك تخلي لك راول تركب على مخوش هذا راه حنا ديال جدة. انتوما كتهموا الحشرات هذا حنا ديال جدة. جدك خاص الكيران تركب على بخوش. انا ما جدت حد عمرها كبيرة يا عمر. هذا الزمان الاول الا كان مريض الراجل المراة مقابلاه، الراجل مريض ومقابله مرض ذاك الزمان الاول. الراجل الله الا مشى انا فين تحت شي غرق ما نتلم وراه غنشوف مكحلتو وانت نبكي. اليوم راجل مريض الراجل وهي واقفة ديال عليها مسا الخير اختي نوره بارك الله فيك ما ماتنا قاعد نسخط الوالدين ها. وغاتموت تفرق ولادك على موين الحوت خدموها بكرشو لطيف. هذا راه صوبوا طيارة المغاربة ديالنا تبارك الله صوبوا طيارة وقال لي اودي خصنا نحلوها نشوفوا كي دايروا نصيبوها حنا نصوبوا الطيارة. الصحابة صيبوا الطيارة دارت مارش طلعت للفوق وبياسه باقية لتحت. قال لي ها الطيارة تصوبت امارش وها البياسه اشعت. بعد ينزلوها ديك البياسه هي كتنزلها. هذا النصارى كيديروا الشيط. ها ويلي ها ويلي ها ويلي قمقومه كي الرنب. شي ولاد عنده يا لطيف يا لطيف. على شي ولاد عنده ما اي ما كاين اداب ما مربينش. في رمضان كيفيقوا كاملين يقردوا دايرين المسمن دايرين بايكو. والمرأة عنده كي دايرة عندها شي شعر بعد كتفيق في الليل الشعر واقف بحال شي شطب كيضربوا الكراول. يا ماك في اختي بكري السحور راه تا 9:15 وقولي فاترة. وديما اللي عنده البنت في الدار اللي عنده بنته في الدار يتهلا فيها. البنت راه حنينه والله الا البنت حنينه بالله. شتي البنت الا كان باها مريض ما كتكملش قريتها كتصبح تعاود صحاباتها. تصور يا اختي مليكة بابا مريض. بابا مريض. سول الدري كيبقى باك، ما عنديش معاه ليفت وضع. والدري ما تنساش، شتي البنت واخا يخلي بوها المال تاع قارون ما كديهاش فيه. علاش؟ حيت تزوج براجل لاباس عليه، ما عندها ما دير بور تاع بوها. كتقول لك انا هادشي خلاه با يخليها لخوتي، انا غناني الله، ولادي خدامين موظفين وراجلي لاباس عليه. سول دابا البنت تقول لها في الدار تاع من هاد الحوايج تاع با، ديما تقول لها ديال با، تاع هاد الراديو ديال با، التلفزيون ديال با، هاد الجلابه ديال با، وهاد العود ديال با. سول الدري ما غادي فين تاعنا، حط الزمر ديالنا هذاك، ديما يقولها ديالنا، كاين تاع با وارثنا في الكلب، يقسموه خوتو بزغبو. البيع والشراء مزيان، تعلم التجارة خير من الإجارة، التجارة خير من الإجارة، تخدم بالإجارة. التجارة البيع والشراء مزيان، وين ماشي في كل شيء. وراه كاين اللي دوكا يمشي للسوق والله ما دا لا بهيمة لا والو، غادي على التبركيك، عاد يدخل الرحبه ويقول شتيك العجينة شاد هاشمي ما ديالوش تاعتو الفاطمي العقال، السير هبط بكري يمشي تحمير يطل شحال يا بحال طال عطاك 15 مليون شتا مرتبه كتسقي عليهم. هاي يمشي عند مولين الدجاج يطلع يقجد ويتبع واحد الشيباني ما شاري وتخنق فيه. هاي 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 راني من جوال كتويد كتويد عينيها تخليلها تويد. مزيان ضحك شوية. هذا كتشوف هذا راه جيل اخر، هذا الكترونيك شنو نقول لك شحال تاع تبارك الله تليفونات. كاين يدير التليفون فيه الاذان ويهضر في التبرزيت، الصوني فيها الاذان ويبدا المصايب. الله اكبر الله اكبر، واعلن واش السي مسخوط هذا جاب مسخوط الاذان. احترم هذا الذكر ديال الله سبحانه، كلام الله تقول مسخوط هذا بويشير. هو ساك كان معلق وغادي الموسم مولاي ابراهيم وغادي ويعاود نسابو ونسيب ديال القطران في خنيفه، نزيو ديال القطران كانت تخلع وعندها ركات فيها غابوله، وغادي تقول لي دير لك البارح قلبوها. مزيان ساعة سعيدة هذه والله إلا ساعة سعيدة بالله، الرجالة في كل بلاد. شو تبارك الله انا جاي من صويره باش نشوفوا هاد الناس، الاصدقاء ديال السي عبد العزيز وديال السي ميلود، حنا في محل الله يرضي عليهم. وانت علاش دابا الانسان طويل بحال الكريمي طويل كتكون الهضرة فيه غارقة، كاع اللي طويل كتكون الهضرة غارقة، واه وكيدير شوية الا كبر وطويل هضره غارقة، واللي قصير ديما الهضرة هنا انا بخير مرحبا. اي عندك عارف الكلباب. اي شوف سبحان الله العظيم، احتراماتنا للشيفور تاع الليل ديال الكيران، ها هما دابا جوج تاع الليل هادي ولا الوحدة، راه الكيران شادين الطريق، وشي شيباني عنده شي بيجو الا قولبو في شي بروسي غادي يوصي، ها هما واش قيدوك؟ ها قيدوا البروسي وغادي يوصي ويدير الضو، هذاك راه في الكرمة، ها هما هنا قيدوك على سلامتك. ويكحب ومريض، واللي مشى يزور شي مريض في دارو، اللي مشى يزور شي مريض في دارو كيخص يفرحو. خايبة لك على وجه الموت، حالته على الموت. لا لاباس والله الا كتبان بخير الحمد لله. couleur نعاود لك واحد النكيته، وما يجي الانسان مريض كدير هيك، واش المحجوب هذا؟ الله الله الله، اي لا طولتي الخميس. كون شافك الطبيب عام تاع الحبس. علاش؟ حيت الا برا عليه يدو 10 الناس واقيلا 15 كيطلع بروفيسور وانت هلكتيه ليه. الله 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 الله، بردي رجلك وانت حديده كرمان كرمان. الناس في فران كرمان قاعد في الجبل. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بحال ذاك اللي هاز المكحله، المكحله ديما بيدير القرطاس يقول بسم الله الله اكبر الله اكبر، حيت غتقتل ماشي غتدخل، واخا غتعلم واخا طالب علي نجي برد جي طالب علي سبحان الوالدين. وحار ماكلته حارة وسخون، تاكلوش ديك العرق. جيب الرنب جيب حجله، شتي يضرب شي رنب الصياد ضرب الرنب ضرب حجله واخا ما ياكلهاش كيبدا يعاود المدام ديالو هذا درن درت انا كذا طلعت هي كذا طلقت الكلب جيت ورا الطوموبيل فرحانة حيت شدها مبلي. وما الا ما شديتيش عطاك شي صاحبك شي رنب قال لك باش تدخل للدار ما راشقاش ليك ما شدهاش شدا. مادام ديالك كيف انت شديتيها؟ راقده ما ضربهاش اعطوها لك ويجي بحال هذا فمك الكم. كاين اللي جا من فرنسا وجا قوة تصاور، شوف هذه لها في الثلجة، هذه مع الكلاب تاع اوروبا، هذه الكلاب تاع الثلج وفي الفلوس الثلج ما والو.